السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير. الله المستعان. ولا زال البحر الكبير، البحر المفتوح عالي. البحر المفتوح خطر، ممنوع النزول فيه. خليكم في الشواطئ المغلقة داخل البلد، خليكم في الشواطئ الداخلية المطروح. ما زال البحر الكبير خطر وما زالت النوة مستمرة، والله المستعان. فخدوا بالكم من اولادكم عشان يكون مصيف سعيد عليكم، لان البحر غدار وملوش كبير. اسال الله جل وعلا لنا ولكم السلام. شوفوا الكورنيش بتاعنا. ما شاء الله.